الأسباب الوجدانية الداخلية لأمراض الالتهاب الرئوي، التهاب القصبات، السعال، الربو، مرض السل، من كتاب أحبب مرضك للدكتور فاليري سينيلنيكوف. الرئتان. تمثل الرئتان القدرة على الأخذ والعطاء، وتظهر المشاكل مع الرئتين بسبب عدم رغبتنا أو خوفنا من أن نحيا حياة مليئة ونتنفس ملء صدرنا، فشيء ما يمنعك من أن تأخذ من الحياة كل شيء ضروري، وأفكار وانفعالات ما خاصتك تضغط على صدرك بكل ما للكلمة من معنى، ولا تسمح بالتنفس بحرية. والالتهاب الرئوي، التدرن، السرطان، والتصلب الرئوي كلها عبارة عن أشكال مختلفة لإظهار عدم الرغبة في العيش في هذا العالم، مخفية في داخلك. الالتهاب الرئوي. يقود اليأس والتعب من الحياة إلى التهاب الرئتين، فهناك جراح انفعالية داخل روحك، وهما لا يعطيانها فرصة الاندمال. مرة جاءتني إلى العيادة امرأة شابة تعاني من مضاعفات ما بعد التهاب الرئة، وتوجهت إليها قائلا: سفيتلانا، توجهي الآن إلى داخلك واسألي عقلك الباطن، ما هي الأحداث التي جرت مؤخرا في حياتي وقادتني إلى المرض؟ وأغلقت المرأة عينيها لبعض الوقت. أنا أعرف الجواب، قالت وهي مهتمة، لقد خمنت ذلك مسبقا، غير أن كل شيء قد توضح الآن بشكل نهائي. أنا أعتبر أن زوجي يجب أن يعرف كيف يجني النقود وتغطية مصاريف الأسرة، لذلك كنت دائما أبحث عن رجل كهذا، وها هو يظهر في حياتي قبل بضعة أشهر، وقد بتنا نعيش معا، فهو يملك منزلا كبيرا ومزارع وسيارة، وفي البداية كان تفكيري يدور حول ثروة كهذه، غير أنني الآن لا أستطيع التنفس بحرية في هذا المنزل، وعلاقتنا ليست رسمية، ولا أستطيع اعتبار نفسي ربة منزل. وما الذي يمنعك من الشعور بأنك ربة المنزل؟ سألتها أنا. يبدو لي أنه يشعر أن النقود تقع في المقام الأول في علاقتنا وليس الحب، وأنا أحاول كل الوقت أن أثبت له العكس، ومن أجل ذلك كنت مضطرة للعمل بنفسي وتحصيل نقود إضافية لأظهر له استقلاليتي المادية. لقد تعبت من هذا وبدأت قواي بالانهيار. التهاب القصبات. التهاب القصبات في جوهره هو عبارة عن انعكاس غضب وادعاءات خفية، ففي الأسرة يسيطر جو من العصبية، ولا يوجد سلام وتفاهم، وغالبا ما تسيطر المشادات والشتائم والصراخ، أما الهدوء فنادر الوجود. وفي حالات كهذه يعتبر الأطفال كواشف دقيقة جدا لأجواء الأسرة، وهم هنا يتأثرون عن طريق مرض أجهزة تنفسهم العليا. وجاء لعيادتي رجل مع طفله البالغ 5 أعوام، وكان الطفل يعاني كل شهر من التهاب مجاري التنفس العليا، التهاب قصبات، سعال. مع من تعيش؟ سألته أنا. نعيش أنا وزوجتي وطفلي، وتعيش معنا أمي. وما هي علاقتك بأمك؟ وكيف هي الأجواء في العائلة؟ شيء مرعب، قال الرجل، إنها دائمة الانزعاج من شيء ما، فيزعجها عدم عملي، وفي الوقت ذاته فإن زوجتي تعمل، وهي تعتبر أننا لا نربي طفلنا بطريقة صحيحة، ولدينا مشاكل دائمة وخاصة معها هي، ويحل الهدوء في المنزل فقط عندما يمرض الطفل، فعند ذلك نجتمع كلنا حول الطفل المريض. هل يحدث أن مرض الطفل يساعدكم في الوصول إلى مصالحة فيما بينكم ولو لوقت محدد؟ سألته أنا. هذا يحصل فعلا، أنت محق تماما، أجاب الرجل. أنا لم أفكر في ذلك ولو لمرة واحدة. انظر، عندما تستطيع إيجاد لغة مشتركة مع والدتك، عند ذلك لن يعود الطفل إلى المرض،
أكدت أنا. ولكن ألا يجب على والدتي أن تغير نفسها؟ قال هو مذهولا. نعم، يجب عليها، أجبت أنا. ولكن أنت موجود أمامي وليس والدتك، فتغير أنت تتغير هي. حسنا، سيكون القيام بذلك صعبا، قال وهو متأففا، ولكنني سأحاول ذلك. نعم، حاول ذلك، قلت له، أوليست صحة الطفل تتعلق بجهودك؟ وبعد 3 أشهر تقابلت مع زوجة هذا الرجل، فقد كانت تعمل سكرتيرة عند أحد معارفي. هل تعرف؟ قالت هي، منذ أن قابلت زوجي لم يتعرض طفلنا للمرض، وفي أسرتنا الآن يعم الهدوء والسكينة، ونحن نشكرك جدا. السعال هو زئير لكل العالم وإعلان عن التنفس. انظروا إلي، اسمعوني، وفي حالة كهذه تعلم أن تعبر عن أحاسيسك ولا تكبت الانفعالات في داخلك. قل ما تفكر به بشجاعة. والسعال في بعض الحالات يؤدي وظيفة تشبه الفرملة، فإذا كنت تقيم تصرفات الناس وتعبر بصوت مسموع عن انتقادك وعدم رضاك، فإن السعال يساعدك في المحافظة على علاقات جيدة مع الآخرين. وتعلم التعبير بصوت مسموع عن الاستحسان فقط. كان لدى تاتيانا أسبوع عمل مليء بالتوتر، وقررت الاستراحة والتمتع بالخلوة في أيام العطلة. ففي يوم السبت صباحا بدأت تاتيانا بجمع أغراضها الضرورية لرحلة إلى المنزل الريفي، وكم كانت دهشتها كبيرة عندما أخبرها زوجها أن ضيوفا سيزورونه في المنزل الريفي لمدة يومين. سيرجي، لماذا لم تخبرني بذلك من قبل؟ أنت لم تسأليني عن ذلك، أجابها الزوج، ولكن أنت تعرف أن هؤلاء الأشخاص لا يعجبونني، إنني محتاج إليهم في العمل. وانتهى الحديث على ذلك. ولكن الاعتراضات الخفية على الزوج بقيت لدى الزوجة، وفيما بعد أكثر، فعندما التقت وزوجها مع الضيوف في المنزل الريفي بدأ كل شيء حرفيا يثير تاتيانا، بدءا من المظهر الخارجي للضيوف وصولا إلى مضامين الأحاديث وحفلات الشواء والتحضير بوصفات أخرى مختلفة. وكانت المرأة تحاكم الضيوف في ذهنها كل الوقت، وسرعان ما ظهرت لديها بحة في الحلق، وهي لم تعر ذلك انتباها، ففي تلك الحالة كان عليها أن تكون مضيافة وكريمة، ولم تستطع تاتيانا تمالك نفسها وانفعالاتها، ولم تكن تريد تخريب العلاقة مع زوجها، وبالنتيجة ظهر لديها سعال حاد. وحسب ما يتمتع به المرضى قانونا ابتعدت عن المجموعة، وفي النهاية استطاعت التمتع بالوحدة. نوبات الاختناق. الخوف من الحياة وعدم الثقة بالمستقبل يقودان إلى تشنجات في طرق التنفس. جاءني في عيادتي رجل كان يعاني من نوبات اختناق بشكل دوري وعلى مدى عدة سنوات، وبدأ حديثه معي قائلا: دكتور، إن هذه النوبات كانت نادرة في الأيام السابقة، وبعد رأس السنة أخذت تتكرر عدة مرات في اليوم، وهي تترافق مع رعشة وتنميل في الجهة اليسرى من الجسد وخوف. وبمساعدتي استطاع الرجل أن يقيم اتصالا مع عقله الباطن وطرح السؤال: هل وجدت في حياتي تلك الأحداث التي يمكن لها أن تكون سببا لظهور الاختناق؟ وحكما بتعابير وجهه يمكن القول أن الرجل تلقى معلومة ما من عقله الباطن، وخلال بعض الوقت أخبرني بالتالي: قبل 3 سنوات عملت في التجارة ووضعت مبلغا كبيرا من المال في أحد المشاريع، وبعد ذلك مباشرة بدأت تظهر لدي هذه النوبات. وما هي الأفكار، أي التوترات والانفعالات خاصتك التي يمكن اعتبارها سببا عند ذلك؟ إنه الخوف والتوتر، أجابني الرجل، فقد خفت عندها من أن أفقد تلك النقود، وفي الحقيقة
فإن كل شيء انتهى بنجاح ولصالحي. وبعد ذلك انتقلت وأسرتي إلى شبه جزيرة القرم، ولوقت ما كان وضعي جيدا واختفت النوبات تماما. ومن المحتمل أن سبب ذلك هو تغير الطقس، نعم، وكذلك تغير الأوضاع. وهنا اشتغلت أيضا بالتجارة. وها قد جاء الخريف وتكرر كل شيء من جديد، وكان السبب هو الوضع المالي مجددا، حيث أنني في هذه المرة فقدت كمية كبيرة من النقود. وما هو الشعور والانفعالات التي مررت بها هذه المرة؟ سألته أنا. وما الذي يمكن أن يختبره الإنسان في وضع مماثل؟ إنه الضيم والحقد والزعل والتوتر. وبعد ذلك ها هي النوبات أخذت تتكرر كل يوم عمليا، ومنذ كانون الثاني أصبحت عدة مرات في اليوم. ونصحني بعض الأصدقاء بالاستراحة، ولكن النقود بدأت تنتهي ومن الواجب إطعام الأسرة. ثم تلقيت عرضا للعمل في موسكو، ولكن كيف أذهب إلى هناك في وضع كهذا؟ صحيح، ففي حالة كهذه من الصعب عليك ممارسة أي عمل بشكل عام. فكيف إذا كان ذلك يتعلق بالنقود؟ وما يتوجب عليك هو التغيير السريع لعلاقتك بالنقود. ولكن كيف لي أن أقوم بذلك؟ حسنا، انظر، لدى الإنسان مسكن، سيارة، جهاز فيديو، تلفزيون، تليفون، وخيرات مادية أخرى، وهو يسعى للحصول على الأكثر والأكثر، متناسيا مجالات الحياة الأخرى، وبالنتيجة حياة من أجل النقود ومن أجل تكديس الخيرات المادية، غير أن هذا لا يمكن ولا يجب أن يكون هدف الحياة كلها. فالإنسان لا يستطيع أن يحمل كل هذه معه إلى القبر. أنت محق، قال موافقا. تصور إنسانا شرها، تابعت قائلا. بالنسبة إليه يتوقف الأكل عن كونه مجرد وسيلة لتعويض الطاقة المفقودة، فهو يستخدمه لأشياء أخرى. وإذا لم يكن هنالك أكل، فإن شخصا كهذا يبدأ بالغضب والتوتر والقلق، ويبدأ الجهاز بتكديس المخزون على شكل زيادات دهنية، غير أن الإنسان يصبح أثقل وأضخم مع كل كيلوغرام زائد. وهاك في النهاية فما قام به هذا الأكول طوال حياته يعود عليه بالمرض والمعاناة، ومن ثم الموت. وبكلام آخر، فإن ما تمسك به يقتله. وأنت لديك الوضع ذاته، فقد جعلت من النقود هدفا في حياتك، والنقود يجب أن نتعامل معها كوسيلة فقط. ولكن هل أصبح غير مبالا بالنقود أم لا؟ سألني المريض. وهل أتوقف عن السعي لجمعها؟ ألا توجد لدي عائلة يجب إطعامها؟ إذا ما تعامل الإنسان مع النقود كوسيلة وليس كهدف، فإن الرب يعطيه منها بقدر حاجته لتحقيق أحلامه. وأي أحاسيس لذيذة تعطيك النقود؟ أشعر معها بالهدوء قبل أي شيء، وكذلك الاستقرار. يعني بقدر ما تكون أكثر هدوءًا في علاقتك بالنقود، بقدر ما تستجر نقودًا أكثر في حياتك. وطالما كان لديك خوف وغضب وقلق يتعلق بالنقود، فهي لن تقودك إلى خسارة النقود فقط، وإنما تبدأ بأخذ صحتك منك. ويجب عليك أن تعرف أن النقود ليست هي سبب مشاكلك الصحية، بل إن السبب يكمن في علاقتك بها. لقد فهمت كل شيء يا دكتور، ولكن ماذا علي أن أفعل مع عرض العمل في موسكو؟ يجب أن توافق طبعا، أليس من الواجب إطعام الأسرة؟ وأمام ذلك من واجبك العمل على نفسك، فأعد النظر في كل تلك الأحداث التي مرت في حياتك وكان لها اتصال بموضوع النقود، وتجاوزها بمرات من جديد مع أحاسيس جديدة كالهدوء، العرفان بالجميل والسعادة. وفي ذهنك اشكر الله والطبيعة وعقلك الباطن على تلك الأوضاع التي ومن خلالها عبثت بك النقود وخدعتك وأحزنتك. وأين أضعت النقود؟ واشكر أولئك الناس الذين علموك على العلاقة الصحيحة بالنقود من خلال تصرفاتهم الفاسدة. والآن فإن كمية النقود في حياتك ووضعك الصحي
يتعلقان بمدى قدرتك وسرعتك في تغيير نظرتك إلى الموضوع. وقبل رحلتك إلى موسكو لديك متسع من الوقت. الربو. كقاعدة فإن المصابين بالربو لا يبكون أبدا خلال حياتهم، وهؤلاء الأشخاص يكظمون دموعهم ونحيبهم. أما الربو فهو عبارة عن نسيج ضاغط، وغالبا ما يعتبر مصدره الأساسي مرض طفولي ما يتعلق بالأم مثلا. لا توجد رغبة لدى الطفل في الاعتراف لأمه بإحدى الأفعال التي قام بها. وقد لاحظت أن مصابي الربو هم أشخاص خاضعون بقوة كبيرة لأمهاتهم، وهذا الخضوع كنت أراقبه عمليا في كل حالة ربو. والربو هو محاولة لإظهار شيء ما، ولا يمكن إظهاره بأي طريقة أخرى، حيث أن الشخص يخبئ في داخله انفعالات محددة وليس لديه رقابة ذاتية انفعالية. هيا بنا نتابع كيف يتصرف المصاب بالربو أثناء النوبة. فهو لا يستطيع التنفس تلقائيا، بل على العكس يحتاج إلى مساعدة أحد آخر، وهو مقتنع بأنه لا يملك الحق في التنفس أي الحياة من تلقاء نفسه. فهنالك تعلق شديد بعوامل خارجية، وفي الطفولة فإن هذا التعلق يكون بالأهل والأغلب بالأم. فهؤلاء الأشخاص ليسوا قادرين على التنفس ولو لصالح ذاتهم والتنعم بالحياة. الربو عند الأطفال هو خشية من الحياة، خوف داخلي قوي، عدم الرغبة بالوجود هنا وفي هذا الوقت. وكقاعدة فلدى هؤلاء الأطفال نمو قوي للإحساس بالضمير، فهم يلقون الذنب على أنفسهم في كل شيء. وكطبيب هوميوباتي جاءت لعيادتي امرأة وطفلها الذي كان يعاني من نوبات ربو دورية، وقد أعطى العلاج الهوميوباتي الذي وضعته نتائج جيدة جدا، إلا أن المرض لم يختفي نهائيا. ومن الجلسة الأولى مباشرة قلت لنفسي أن أسباب مرض هذا الطفل مخبأة في تصرفات الأم، وهي كانت واحدة من تلك الأمهات اللواتي يراقبن ويتابعن أولادهن في كل شيء، وهن من خلال هذا الاهتمام لا يسمحن للأولاد بالتنفس بحرية. وقد أظهرت المتابعات اللاحقة للبرنامج الداخلي لتصرفات الأم أن ما أدى إلى مرض الطفل هو المخاوف الدائمة، المخاوف فيما يخص الحياة، الذات والابن. وهذه المخاوف ورثتها الأم عن أمها التي كانت تخاف من كل شيء تماما. وأثناء الجلسة قامت المرأة غير مرة باستعمال الجمل التالية: أكاد أختنق من هذه الحياة، أندفع إلى مكان ما، ولا أستطيع التوقف وإجراء استراحة. ويلاحظ أن الوضع المصابين بالربو يتحسن في المناطق الجبلية والمجاورة للبحر، فهم وفي أثناء وجودهم في الجبال يشعرون بأنفسهم أعلى، وفي الساحل يكون تنفسهم أنظف. فهذه الظروف الطبيعية تساعدهم على مقارعة التلوث الداخلي المشروط بالأفكار القذرة. مرض السل، التدرم. من أوائل الأشياء التي تؤدي إلى السل تلك الانفعالات والتأثرات كالخمول، الحزن، الشجن والغم. وهذه تظهر لأنه على مدى سنوات كثيرة تتراكم في العقل الباطن عدوانية تجاه العالم والناس والحياة والمصير، وهذه العدوانية لا تسمح بالحياة والتنفس ملء الصدر. وهكذا أشخاص لا يريدون أو أنهم لا يستطيعون تقبل الحياة، وهم لا يحيون حياة كاملة وذات قيمة. فأية نصيحة يوجهها الأطباء لمرضى السل أولا بأول إنها تختصر بأن يتنفسوا هواء نظيفا، وأن يتغذوا جيدا أي بغذاء ذو قيمة. لقد اكتشفوا مؤخرا تدرنا خبيثا في الرئتين لدى والدي. حدثتني إحدى مريضاتي وأضافت:
ما هو السبب حسب رأيك؟ كما هو غالبا، هل ظهرت في حياة والدك أي خمول من انقباضات أو أفكار حول عدم عدالة هذا العالم؟ سألتها مستوضحا. دائما، إن أبي شخص موهوب جدا، ولديه الكثير من الاقتراحات الخاصة بتطبيق المبادئ العلمية، وكثيرا ما كنت أسمع منه أنه تعب من غباء الموظفين البيروقراطيين، فهو دائم الانتقاد للإدارة والحكومة، وتراه يخطئ الآخرين في أنهم يعيقونه في تحقيق ذاته في هذه الحياة ويضعون العوائق أمامه. ها هنا سبب مرضه، فمن جهة الغضب والكره فيما يتعلق بالنظام، ومن جهة أخرى الامتعاض من الحياة والمستقبل، وعدم الرغبة في الحياة في هذا العالم غير العادل كما يظنه هو. وقد لاحظت أن المؤهلين للإصابة بالتدرن هم الأشخاص الذين يملكون إحساسا متطورا بالتملك، وخاصة عندما تأخذ منهم الشيء الذي يلتصقون به بشدة، أي الملكية، فعند ذلك يظهر عدم الرغبة في الحياة، لأنه هنا يبرز لديهم التساؤل عن مغزى الحياة. هل تنصحني بما علي القيام به مع أهلي؟ توجهت إلي صديقة طلبا للمساعدة، فقبل سنة تزوجت وسافرت إلى مدينة أخرى، وخلال بعض الوقت بعد ذلك اكتشفوا لدى والدي سدادا في الرئة، ولا يعرفون هل هو سرطان أم تدرن، وأصبحت أمي مسؤولة عن كل شيء. الموضوع يتلخص في أنه، قلت شارحا، عندما تركت أنت المنزل ظهر لدى والديك فراغ انفعالي، لأنك كنت بالنسبة لهم السعادة الوحيدة وهدف الحياة، فأمك قررت ملء هذا الفراغ عن طريق الأكل، ولذلك أصبحت سمينة. أما أبوك فقد تراكم لديه الاستياء الكثير من الحياة والمستقبل، وهذا الوضع أصبح دافعا لمرض رئتيه. صحيح، أنت محق، قالت المرأة موافقة، فهما لم يملكا حبا متبادلا فيما بينهما، وقد صرحا أكثر من مرة أنهما يعيشان مع بعضهما من أجل الطفل فقط. وأخيرا يقول المؤلف الدكتور فاليري سينيلنيكوف: منذ زمن وأنا أحاول ترتيب أسباب المرض الوجدانية الداخلية وتكوين تصنيف عام واحد، وقد فهمت مع الوقت أن تشكيل نظام واحد غير ممكن، فلكل شخص أسبابه الخاصة فيما يتعلق بالمرض، إلا أنه هناك بعض العمومية فيما يتعلق بظهور الأمراض، فاستخدم هذا الكتاب عندما تقوم بالبحث عن أسبابك الداخلية، فهذا يساعدك في رعاية نفسك.